بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير جميعا وفي أتم صحة وأحسن حال. أنا رحاب يحيى ودي قناتي. لو أول مرة تشوفوا قناتي ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة علشان بإذن الله قناتنا تكبر بيكم. النهاردة إن شاء الله هنعمل ميني بيتزا. طلعت كده فوق عملت روتين سريع ما صورتش عشان مش كل شوية بقى هضايقكم بروتين السطوح وانتوا زهقتوا منه أكيد. بس أنا بعمل الروتين وبكرر يعني كذا مرة علشان في ناس جديدة بتكون أول مرة يعني تشوف قناتي وكده. المهم طلعت بقى في اخر النهار روقت المكان وكنسته، بس كان فاضل في الاخر الفرش بتاع الحافظات احطها على الركنه والحصير وكده. وطلعت بقى الادوات بتاعتي اللي انا هستخدمها فوق. طبعا الفرن بتاعت الانبوبه اللي هي بتاعت الخبيز دي كانت من غير انبوبه، طلعت لها انبوبه ركبتها لها. والبوتاجاز غسلته والانبوبه راكبه فيه تمام. فالمهم بقى طلعت بقى الادوات الدقيق والحاجات بتاعتي. كنت ناوي اعمل وصفتين بس كان اخر الليل وكنت متاخره، فقلت بقى اكتفي بوصفه البيتزا. عملت بقى الميني بيتزا للاولاد للبنات في المدرسه يعني ياخدوها معاهم. قلت تغيير عن السندوتشات عملتها لهم باللحمه المفرومه وكده يعني بطريقه حلوه خالص هتعجبكم. المهم بقى يلا بينا نشوف المقادير وهنعملها ازاي. هنعمل بقى العجينة بطريقة سهلة جدا، مكونات بسيطة خالص. بصوا بقى، معانا كيلو دقيق ومعانا كيس لبن بودر حطيته عليها تمام. وهنحط نص معلقة صغيرة ملح ومعلقة كبيرة سكر. المهم وهنخلي بقى الزيت في الاخر لحد ما نعجن العجينة، وهنحطه في الاخر خالص بعد ما العجينة تلم معانا. طبعا الخميره اللي انا استخدمتها واثقه فيها عشان كده حطيت على الدقيق مباشره. لكن لو الخميره مش واثقه فيها بتحطي كيس الخميره على كوبايه كبيره بميه دافيه ومعلقه سكر. اول ما تتفاعل معاكي بتحطيها وتعجني بيها على طول عشان تتاكد ان العجينه مش العجينه الخميره نظيفه. فانا حطيت هنا على الدقيق مباشره علشان خاطر واثقه في جودتها يعني. المهم بقى حطينا المكونات الجافة كلها وقلبناهم بقى بالمعلقة. والمية طبعا لازم تكون دافية كده، دفيان بسيط عشان احنا برضو في الشتاء. وحتى برضو لو مش في الشتاء بتعمليها برضو بمية دافية. معانا بقى الكوباية دي فيها ربع زيت، بس مش هنحط الربع زيت طبعا. انا هحط كده زي معلقة كبيرة على العجينة بعد ما تلم معايا. احط بقى المية شوية بشوية وهعجنها كويس لحد ما العجينة تلم معايا وتبقى طرية زي طريان كده شبه طريان كده عجينة الفطيرة كده، تبقى زي الاستك كده حلوة معايا. طبعا الناس اللي عندها عجان هيسهل عليهم جدا، بس انا استخدمت ايد عشان مش موجوده عندي عجان. وهي اصلا يعني العجينه برضو مش مستاهله يعني حاجه صغيره، فعذرا برضو ان انا مش لابسه الجوينتي وكده. لاني مش باخد راحتي غير بايدي. والدقيق اللي انا استخدمته دقيق عادي متعدد الاستخدامات. المهم بقى زي ما انتم شايفين بقيت احط الميه شويه بشويه لحد بقى ما العجينه لمت معايا. عايزه العجينه ما تبقاش شديده، تكون لا طريه كده يعني تبقى العجينه كده طريه معاكي كده وفي ايدك وتكون بتلزق فاهمني. المهم بصوا بقى يعني اظن اهو باين العجينه بتلزق ازاي. بس طبعا لازقه في ايدي اللي انا بعجن بيها عشان كنت بعجن بيها. بس بعد كده لما بحط الزيت يعني ما بيبقاش فيه تلزيقات يعني اللي هي بتبقى شابكه في الايد وكده. هنا بقى كنت بتمنظر قدام محمود جوزي بس بوري له بقى كأني عازنه بقى 10 كيلو دقيق وبتدلع قدامه بقى وبرمي له العجينه لفوق وبوري له بقى مواهبي المهم بقى زي ما انتم شايفين بقى خدت وديت كتير في العجينه وبقيت اعجن فيها كتير علشان العجينه تبقى وتبقى مخدومه حلو معايا و... وتبقى حلوه كده في التخمير بتاعها تمام. يعني تاخدي كده 8 10 دقايق وانت بتعجنيها بالطريقه دي. طبعا لو عجان هيريح معاكم بس مش مشكله لان العجينه صغيره، فمش مشكله لو من غير عجان برضو. المهم زي ما قلت لكم بقى تاخدي وتدي جامد في العجينه. زي برضو عجينه الفطير بتاخدي وتدي فيها جامد عشان الفطير يبقى ناجح معاكي. وان شاء الله احتمال تكون الوصفه اللي جايه فطير مشلتت. باذن الله هنعمله برضو بطريقه سهله وهنفرده برضو بطريقه حلوه وسهله باذن الله. انا بقى خلصت عجن فيها، قطعت لي بقى حته عجينه حلوه عشان جوزي وسرير مستنيين عشان خاطر هم كمان يعجنوا ويلعبوا بالعجين. وما اقصدش ان يلعبوا بالعجين حاجه وحشه يعني، لا يعني هم حابين ان هم يقطعوا ويعملوا زيي ويتعلموا كده يعني، فانا بشجعهم وبفرحهم وكده يعني. المهم حطيت في الحله حطيت معلقه كده زيت ومسحت برضو وش العجينه بزيت تمام. بص بقى وغطيت بقى بورق الاسترتش وغطيت الحله. هحطها اسخن الفرن بتاعت الكهرباء يا دوبك كده 3 دقايق تسخن وهطفيها، وبعد كده هدخل الحله في الفرن الكهرباء.
ده بيساعد في الشتاء ان العجينه، اي عجينه معاكي، تخمر بسرعه بدل ما تنتظريها كتير. طبعا لو من غير المرحله دي ممكن تقعد ساعه او ساعتين لما تخمر. دلوقتي بقى هنعمل العصاج، اللحمه المفرومه بتاعه البيتزا. انا عملت معاكم كذا مره قبل كده كتير، بس طبعا ناس كتيره يعني بتدخل، فما فيش حد بيدخل في الفيديوهات القديمه، فانا لازم اكرر ده في الفيديوهات بتاعتي الجديده. بصوا بقى، ان شاء الله باذن الله هنظبط وصفاتنا دايما فوق السطوح، وهتكون باذن الله يعني ايه معروضه احسن من كده باذن الله، وهنطور باذن الله في المحتوى بتاعنا. بس كل اللي محتاجاه منكم ان انتوا تدعموني بلايك. ما تنسوش يعني تعملوا لايك للفيديو، لان هو بيرفع الفيديو وبيجيب لي مشتركين جداد للقناه. تمام. فانا حابه ان في ناس تشجعني عشان المحتوى بتاعي باذن الله يتطور ويبقى افضل من الاول. بنحمر بقى البصله، اول ما بتاخد كده يا دوبك كده شويه تحمير، بنحط بقى قرن فلفل اخضر تمام حراج، وايه فصين توم متقطعين صغير. وطبعا ممكن تستغنوا عن الفلفل الاخضر لو انتم مش حابين، بس بيدي طعم حلو في اللحمه المفرومه. هنشوحهم بقى كويس لحد ما الريحه بتاعتهم تطلع كده، وهم برضو ياخدوا تشويحه حلوه. هنحط بقى اللحمه المفرومه برضو، هنقلب فيها لحد ما تتشوح ولونها يتغير. بعد ما لونها يتغير بنحط لها بقى شويه ميه، وبنحط بقى التوابل، فلفل اسمر وملح. وطبعا لو بتحبوا الشطه بتحطوا شطه. ما بحبش احط توابل كتير للحمه المفرومه، بكتفي بفلفل اسمر بس. بحس ان التوابل كتير بتضيع طعم اي حاجه. المهم دلوقتي زي ما انتم شايفين العجينه اتضاعفت، بس طبعا ان الحله كبيره شويه فما تحسوش بالتضاعف ده. فهي تضاعفت جامد يعني وكده، وخمرت ما شاء الله زي ما انتم شايفين. المهم بقى يا بنات، حطيت بقى الترابيزه وعليها الصينيه اللي هفرد عليها. بس فرده هيكون على رخامه او مكان مسطح كده ومستقيم، افضل من الصينيه. وهقول لكم ليه دلوقتي وانا شغاله. بصوا بقى، هبط الخمر بتاعها. بس بقى ايه، عملت غلطه ان انا هبط الخمر واديت كده في العجينه، خليت العجينه عايزه ترتاح تاني دقيقتين تمام. فزي ما انتم شايفين بصوا، وانا بفرد العجينه بترد معايا تاني لان انا عايزه ترتاح دقيقتين تاني. بصوا انا بقول لكم يعني الكلام ده والغلطات بتاعتي، عشان زي ما انا استفدت من الغلطه بتاعتي انتوا كمان تستفادوا. المهم بقى هغطيها ببتاعه استريتش، لان انا قاعده في السطوح وزي ما انتم عارفين الدنيا برد، فعشان تاخد دقيقتين وترتاح معايا بسرعه. هنا بقى كانوا قاعدين معايا بناتي، ربنا يا رب يبارك لي فيهم، كانوا قاعدين مونسيني في القعده، فهاتي لي ستاند يا جودي افصلهولي، فكانت مساعداني. دلوقتي بقى بفرد في العجينه، هفردها كويس. بصوا بقى ان الصينيه دي فيها حته كده في النص تبقى خافسه كده لتحت، تبقى نازله لتحت، فالسطح بتاعها مش مستقيم كامل. زي الرخام او اي يعني سطح كده ايه، بيبقى يعني مستقيم مسطح كده كويس. المهم فردتها طبعا كويس، وهجيب بقى القطاعه، هقطع بالحجم الطبق ده. الدوران بتاع الطبق ده حجم كده حلو كده وسط، مش الصغير خالص. ممكن طبعا تستخدموا اي كوبايه عندكم او اي حجم انتوا حابينه. فانا كنت حابه ان انا اعمل كده يعني ايه، دواير كده تكون مظبوطه. طبعا ببقى دهن الصينيه يا دوبك كده دهنه زيت خفيفه خالص تحت في الصينيه، مش بحط دقيق. العجينه بقى اللي بتفضل بعجنها تاني وبحطها كده على جنب واغطيها بحيث انها ترتاح، واعملها تاني. هرص بقى في صينيه، مش هدهن الصينيه اللي انا هرص فيها زيت خالص نهائي. آه، وبصوا بقى مش بحط دقيق من تحت، لان لو حطيت دقيق كده هنخلي العجينه بتاعتنا تتجل وبتاخد سمك غير المطلوب في عجينه البيتزا. فاحنا بنكتفي بالزيت علشان لما اكورها وارجع اريحها تاني العجينه ما تتبهدلش معايا من الدقيق وتبوظ. هنا بقى جبت طبق حجمه اقل يعني سنه من الحجم الطبق الاورنج التاني، فاداني برضو تقطيع بحجم حلو مش كبير قوي. طبعا الاحجام دي زي ما انتوا حابين، وفي قطاعات خاصه، بس طالما يعني في طبق كده يعني معاكم عادي قد الغرض. بس في قطاعات طبعا خاصه لتقطيع الميني بيتزا. هنا بقى ما حبيتش ان انا اغلط غلطه الاولانيه، جبت بقى قطعه عجينه تاني من الحله، ما عجنتهاش، حطيتها كده يا دوبك بططتها على طول، بحيث ان ما تحتاجش معايا راحه. ومسكت بقى النشابه، وفي الحاله اتفردت معايا بكل سهوله. فانتوا بصوا زي كده يعني، تفضوا العجينه من الهواء وتسيبوا العجينه ترتاح دقيقتين في الحله، ليه بتاخدوا منها حته وتبططوها على طول. بصوا بقى بفردها، بخليها في سمك، ما تكونش اللي هي خفيفة خالص ولا اللي هي تخينة تمام. هوريكم برضو السمك بتاعها دلوقتي، هو سمك خفيف خالص، لان لما بتدخل الفرن وقبل برضو الفرن بترتاح برضو شوية لحد ما بخلص. يعني يا دوبك كده بترتاح نص ساعة، بعد كده بحطها في الفرن فبتتضاعف معايا في الارتفاع. اللي وصل بقى لحد هنا ما ينساش يصلي على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين.
بصوا بقى السمك زي ما انتم شايفين اهو الارتفاع سمك يعني مش يعني بسيط. في واحده هناك متلخبطه كده معايا مش طالعه مدوره كويس، دي كانت في البدايه اتشدت كده معايا في التقطيع في الحته اللي في النص فكانتش مظبوطه سبتها زي ما هي عادي. فمش لازم يعني يبقى شكل دوران، انتوا ممكن تعملوا اي اشكال تاني غير الدوران. قطعه العجينه زي ما انتم شايفين برضو عجنتها تاني وحطيتها على جنب وغطيتها. هنا بقى جبت سكينة فرغت بيها يعني يا دوبك كده اديت اللي هو الرسمة بتاعت الطبق ورحت لف عليها بالسكينة عشان تطلع معايا بكل سهولة. حطيت بقى في صينية صغيرة، بس بعد كده لقيت ان ممكن اوسع في المكان بتاعت الصينية الكبيرة. وسعت يعني مكان كده جربتهم من بعض، لان هي التضاعف بتاعها بيكون في الارتفاع مش في يعني مش بتفرش معاك العجينة، فاهمني؟ فالمهم حطيتهم كلهم في صينية واحدة. جبت بقى دلوقتي الشوكة وهخرم كله كده بالشوكة اديها يعني اهبط الهواء اللي فيها عشان ما ترتفعش معايا ارتفاع بقى اللي هو ارتفاع ايه يا رب اللهم صل على سيدنا محمد، الفريسكا او المعجنات اللي هي الفينو كده. هنا بقى جبت علبة كاتشب جاهزة وهمسح بيها ايه البيتزا. انا دايما لما بعملها بستخدم كل حاجة فريش، بعمل صلصة بالتومة كده بتبقى حلوة جدا. بس المرة دي بقى ما كنتش محضرة فاستخدمت عادي الكاتشب، بيبقى برضو حلو مش وحش. بنفرد بقى الكاتشب على الميني بيتزا في نصها كده، وبنخلي الجناب فاضية علشان ما تتحرقش معانا من نار الفرن. هحط بقى معلقة معلقتين على كل كده ميني بيتزا لحمة مفرومة. تمام. طبعا ممكن تحطوا اي حاجة تاني غير اللحمة المفرومة، ممكن شاورما فراخ، ممكن تحطوا اشبان بس تكتفوا بالاشبان، تونة. فاي حاجة هتمشي معاكم لان العجينة اصلا طعمها حلو. كفاية كده بالجبنة كده سادة هتبقى حلوة جدا. حطيت بقى كمية اللحمة المفرومة كلها زي ما انتم شايفين. وطبعا بصوا في تقطيع كده مش يعني مش طالع دواير قوي يعني، فانتوا تقدروا تظبطوا دي اكتر مني لان الصينية كانت مزولاني خالص. المهم بقى هنا كنت مقطع فلفل رومي وحطيت بقى كام فلفلايه رومي كده على كل قطعه كده بالراحه. لان بصوا بالراحه ليه، لان دي ميني بيتزا صغيره تيجي تحطي فبتقع على الصينيه، فانا مش عايزه حاجات كتير تقع على الصينيه وتتحرق وتدخن عليا بقى ايه الدنيا. هنحط برضو الموتزاريلا، بحط بقى بايدي علشان بالمعلقه كانت بتتكب مني. بص بقى الموتزاريلا عشان تديكي مطه حلوه للبيتزا. بصي بتحطي بقى البيتزا بتطيبيها يا دوبك كده يعني 10 دقايق، هي البيتزا عامه بتاخد 13 15 دقيقه. بصوا بقى يكون خلاص فاضل 3 4 دقايق على طيابها، تكون يعني تقريبا حمرت من تحت، فبنحط بقى الموتزاريلا والزيتون في الاخر خالص. بنرش كده الموتزاريلا وعليها الزيتون. اهم حاجه بقى الفرن تكون شغاله كده ليها 10 دقايق سخنه ومعليينها علشان تدخل كده البيتزا على فرن سخنه. ما ينفعش ان احنا ايه نحطها وبعد كده نشغل عليها او ما نسخش الفرن كويس. بنكون طبعا معلين في البداية وبعد كده بنهدي النار فوق وتحت، وممكن برضو نهدي النار وبعد 5 دقايق كده اهو نشغل فوق على الهادي علشان الموزاريلا تبتدي تسيح معايا على وش البيتزا. الفرن هنا كانت سخنت معايا. هنحط بقى البيتزا ونقفل بقى عليها الفرن ونتابعها كل دقيقتين 3 كده، نلف الصينية بحيث ان النار دي لو كانت في شعلة، لان هما شعلتين ورا بعض، في شعلة اوطى من التانية فتبقى الصينية كده ايه. وفعلا انا كان في شعله جوه مش راضيه تعلى معرفش ليه. فالمهم نتابعها بقى ونلفها كويس عشان تاخد معايا طياب حلو. هنا بقى كانت الميني بيتزا طلعت معايا طالعه حلوه ما شاء الله. التحميره بتاعتها من تحت حلوه ومن فوق برضو كذلك جميله ما شاء الله. بس للامانه الموزاريلا ما كانتش بتمط لان انا حطيتها من البدايه. حطوها قبل ما يخلص طيابها ب5 دقايق ويا دوبك كده تاخد سيحان فوق البيتزا. وبصوا ادعولي لان انا مجربه برضو وعارفه الموضوع ده. طبعا بحب اقول لكم كل حاجه بالتفصيل لان الاكل والشرب ده امانه، ولازم اقول لكم يعني الاخطاء اللي انا بتعلم منها عشان انتوا كمان تتعلموا منها. بصوا بقى حلو خالص، تحميره حلو جدا ما شاء الله، طعمها كان جميل جدا. هنا بقى كنت قاعده لوحدي بعد ما خلصت، وللاسف ما عرفتش اخد صوره مصغره حلوه علشان ما فيش حد معايا. اعملوا البيتزا بنفس الطريقة دي هتعجبكم. ما تنسوش بقى تشجعوني وتعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة لو أول مرة تشوفوا قناتي. أشوفكم إن شاء الله على خير في فيديو جديد. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.